في هذا الفيديو الجديد ديال les listes simplement chaînées، من بعد ما شفنا في les deux vidéos اللي دازو كيفاش ناجوتي واحد l'élément ولا واحد ال nœud في ال début ديال la liste وفي la fin ديال la liste، غنشوفو دابا كيفاش ناجوتي واحد l'élément ولا واحد ال nœud au milieu ديال واحد la liste simplement chaînée. باش نفهمو اشنو هو المطلوب، نفترض عندنا واحد القطار في الراس ديالو فيه جوج مقطورات. Alors الى عندي شي مقطوره اخرى، الهدف هو اش؟ هو تعلموا كيفاش نتوما تبريسيزيو، تقولوا ان هاد المقطوره soit بغيناها هنا، soit بغيناها هنا، soit بغيناها في الوسط. الا مثلا اختاريت شي بلاصة ما كايناش، تقول لي ان ال fonction ديالي انني ما يمكنش نزيدها. بحال مثلا الا اختاريت انني نديرها الوسط، غادي تزاد الوسط بهاد الطريقة هادي. OK، كما كتشوفوا دابا شنو طرا هنا. Donc هاد المقطوره تزادت، donc automatiquement ولات كتبوينتي على هاد l'élément هذا. Donc وهذا ديكالا ولا هو الاخير في la liste simplement chaînée ديالي، او في هاد الحالة في القطار. Alors باش ناجوتي واحد l'élément au milieu ديال واحد liste chaînée، donc اشنو اول حاجة خصني نعرف داك l'élément، يعني خصني نديكلاري ونينيسياليزي le champ ديالو نحطو. OK، من بعد نشوف واش la liste خاوية. الا كانت la liste خاوية، داك l'élément غادي يولي هو اول élément في la liste. Donc باش نعرف واش la liste خاوية، la tête خصها تكون كتساوي nulle. Donc خصني تريتي هاد le cas الاول. OK، حيت هاد le cas بوحدو، donc ال traitement ديالو ماشي بحال ال traitement الا غنزيد l'élément وسط la liste. Donc الا كانت la liste خاوية، هذاك l'élément غادي يولي هو الاول élément في la liste. OK، sinon الا la liste ماشي خاوية، اشنو خصني نعرف؟ خصني نعرف شحال من élément عندي في la liste. علاش خصني نعرف شحال من élément عندي في la liste؟ حيت غادي نكون l'utilisateur غادي يطلب مني مثلا la liste la taille ديالها، مثلا la taille ديال liste هي 4. OK، l'utilisateur فاش غادي يبغي يدخل l'élément ديالو، بيقول لك انا سيدي بغيت هذاك l'élément في ال position رقم 6. واش ال position 6 نقدر نلقاها بين ربعه ديال les éléments؟ L'élément الاول ملاصق مع الثاني، لاصق مع الثالث، ملاصق مع الرابع. OK، لا. Donc هنا شنو خصني ندير؟ خصني نطلع une erreur، واحد message، وداك l'élément اللي انا اصلا ريزيرفيت ليه l'espace ديالو هذا خصني ليبيريه. OK، donc هادي مهمه، خصني نعرف العدد ديال les éléments ونقارنو مع ال position، واش valide la position ولا لا. Pour la taille تقدروا تستعملوا la fonction اللي شفناها في la vidéo ديال la taille. دابا ندوزو لرابع instruction ولا رابع étape. الا ما كانتش la liste vide وكانت ال position مزيانه، donc ولكن l'utilisateur donc عندنا اربعة ديال les éléments، هاد l'utilisateur اسيدي قال لك ندخلو في ال position رقم 1. ال position رقم 1 ال traitement ديالها il est différent على ال traitement اللي نقدروا نديرو الا غادي نديرو في ال milieu، في les autres positions اللي هما صحاح. Donc هنا donc غادي نتبع هاد les étapes. Donc خصني ناجوتي l'élément au début de la liste. نقدروا هاد la fonction ولا هاد l'étape، الا بغيتو تعرفوا la solution ديالها، تشوفوا كيفاش درنا فاش بغينا ناجوتي واحد ال nœud au début ديال la liste. OK، donc c'est le même code اللي غادي نشوفوه من بعد. Sinon ما معناش la liste ماشي خاويه، ال position صحيحه، و l'utilisateur ما بغاش la position الاولى، يعني بغا شي autre position. Donc كيما كتشوفوا، الكود ديالي اللي غادي نكتب كيتريتي جميع الحالات الممكنه: liste خاويه، شي position ما كايناش، l'utilisateur باغي ال position 1، او لا donc واحد position اخرى parmi les positions اللي عندي. OK، donc كاع les cas راه درت لهم le traitement هنا. Donc باش تكتبوا la fonction صحيحه، خصكم تكتبوها بجميع هاد les traitements باش ما يكونش عندكم مشكل وتكون عندكم la fonction complète. Alors donc الا كانت شي autre position، شنو كندير؟ كندير واحد pointeur courant وكنمشي نشوف، كنمشي حتى le précédent على ديك البلاصة اللي بغيت. نعطيكم واحد المثال comme ça غادي تفهموا. Donc on suppose هذا واحد la liste simplement chaînée فيها هاد les éléments هادو، فيها كما كتشوفوا اربعة ديال les éléments. Alors الا مثلا l'utilisateur قال لك اسيدي بغيت ندير l'élément في ال position رقم 3، اشنو غادي ندير؟ غادي نمشي لحتى ال position اللي كتسبق 3. Donc هذه ال position الاولى، هذه ال position الثانيه، هذه الثالثه، يعني خصني نمشي حتى لهنا. علاش خصني نمشي حتى لهنا؟ لان داك l'élément اللي غادي نزيد اللي كاين هنا normalement واحد ال pointeur اللي هو هذا. Donc اشنو غادي ندير عليه؟ غندير عليه الاشياء اللي كاينه من بعد، غادي نمشي نبدل ليهم les liens. غادي نمشي لل suivant دابا ديال شكون؟ ديال nouveau nœud ديال هذا. اشنو غادي يولي كيبوينتي؟ Vers le nœud actuellement à cette position. Actuellement à cette position، normalement اللي خصني يكون عندي هنا هاد courant، غندخل suivant ديالو، يعني غندخل لهنا، غندخل بالضبط لهاد la valeur هادي اللي كاينه هنا. OK، هاد suivant هادي. OK، شنو غندير ليها؟ غادي نافيكسيها لهاد ال pointeur باش يبوينتي ليها بحال هكا. OK. ردوا البال مع هاد donc les détails. Donc bien sûr تقدروا ما تجيبوش هاد الشيء صحيح من هنا، ولكن حاولوا essayer انكم تبعوا هاد ال méthode باش تكتبوا la fonction. Donc من بعد ها انا هذا ربطته مع هذا. Donc شنو غندير؟ هذا اللي عندي هاد ال nœud اللي هي précédent، ال pointeur ديالها هذا ديالها اللي donc غادي ندخل غير ب courant. هاد suivant ديالها هنا شنو خصو يدير؟ خصو ي pointer tout simplement على هاد l'adresse، voilà بحال هاد الشكل، وتحيد هادي. وبهذه الطريقة غادي نكون زدت، تشوفوا مزيان، زدت l'élément في ال position رقم 3. Donc هذه هي الطريقة دابا اللي غادي نشوفوا ليها الكود ديالها. Donc غادي نرجعوا للكود ديالنا. Donc نفترض انه عندنا هذا الكود هذا، OK، فيه ثلاثة ديال les éléments. Donc انا ما غاديش نكتب حيت ما عنديش l'espace باش نكتب لكم الكود كامل، ولكن كما شفنا في les vidéos اللي دازو. دابا غندير واحد la fonction اللي سميتها ajouter au milieu. فهاد ajouter au milieu غندير بزاف ديال les positions باش تفهموا الكود مزيان. Donc هنا اختاريت نديرو في ال position رقم 3، يعني نديرو donc 1 2 3 نديرو هنا في هاد ال position، وهاد 24 غتولي في l'élément رقم 4. Donc غنشوفوا la fonction كيفاش غادي تكتب. Donc la fonction غادي تاخذ ليا بالضبط la tête باش نبدلها، OK، ماشي نبدل la tête mais نبدل donc la liste، OK. هنا ال position اللي بغيت، وهنا la donnée يعني la valeur اللي بغيت ندير في ديك la case. Donc نفترض اننا بغينا نديرو في la position رقم 3، OK. Alors classiquement شنو كنديرو؟ كنديرو واحد ال nœud جديدة كما شفنا في les vidéos اللي دازو. هاد ال nœud كن réserver فيها l'espace ديالها، كنديرو فيها la donnée وكنديرو على null بحال هاد الشكل هكا. Donc هادي راه الا شفتو les vidéos اللي دازو غتفهمو كيفاش. Donc هذا pointeur سميتو nouveau nœud كي pointer على هاد l'espace، وهاد l'espace عمرتو بهاد الطريقة هادي، درت فيه 99، درت فيه null. مزيان حتى لدابا، OK. دابا اجي نشوفو le cas الاول. الا كانت عندي la tête خاويه، باش كنعرف la tête خاوية كنشوف هاد ال tête، هاد la valeur اللي كاينه هنا واش كتساوي null. الا كانت كتساوي null شنو غنديرو؟ غنديرو كيما درنا في الفيديو اللي داز، tout simplement غادي retourner هاد nouveau nœud، يعني هاد la valeur 2480 اللي هي واحد la référence ديال هاد la case. Donc automatiquement كن retourner هادي. Donc هادي كتولي عندنا في ال pointeur tête، يعني ال tête غادي تبدل مع الوقت وغادي تولي فيها هاد 2480، حيت هنا de toute façon ديك la valeur غترجع لل tête هنا واخا ما درتش ال tête هنا، OK. شرحناها بزاف في الفيديو اللي داز، c'est bon. Donc غادي نرجعوا لها من بعد فاش غنديروا le test اللي كانت la liste خاوية. مزيان. Donc هنا واش la liste خاويه؟ Bien sûr لا. Donc غادي نشوفوا دابا اشنو نقدروا نديروا من بعد. Alors كيما شفنا في الشرح، دابا خصنا نحسبوا la taille ديال la liste. Donc باش نحسبوا la taille ديال la liste ما غاديش نعاود نكتب la fonction taille liste، تقدروا ترجعوا للفيديو اللي شفنا فيه la taille ديال liste كيفاش نحسبوها. كديروا واحد pointeur في الاول كي pointer لهنا، وكل مرة كتزيدوا واحد حتى الاخير وكتلقاو العدد ديال les éléments. Donc هنا هاد la fonction غترجع ليا العدد ديال les éléments في la liste ديالي هنا. Donc الا شفتوا مزيان غترجع لينا fonction ثلاثة ديال les éléments. Alors كنشوف la position واش valide. Donc la position باش تكون valide ما خصهاش تكون قل strictement من واحد، ما يمكنش تكون zéro، OK، حيت ماشي هذا tableau. Donc باش نديرو هذا zéro وهذا واحد، نفترض ان هذا هو l'élément، la بلاصة ديال واحد، هادي جوج، هادي ثلاثه. تقدروا ديروا zéro الا بغيتو تعتبروا هذا zéro، bon، ولكن من الافضل تعتبروه واحد، OK، باش ما تلفوش في الحساب. Donc هذا l'élément الاول، هذا الثاني، هذا الثالث. Donc الا كانت zéro ما يمكنش. Donc soit يكون واحد، soit يكون جوج، soit يكون ثلاثه، soit et aussi يكون اربعه. اربعة راه ممكن. علاش؟ لان هذا l'élément الا كان اربعة بمعنى اش؟ غادي يكون هو اخر élément في la liste، OK. Donc c'est faisable. هادشي علاش درنا ال position الا كانت اكبر قطعا من اش؟ من taille plus واحد، يعني من ربعه، اكبر قطعه من ربعه. خمسة خطا، اربعة لا، OK. Donc الا كان قل من واحد في هذه الحالة و اكثر من اربعه، donc خصني نرجع هذا ال message هذا. هنا درت free. علاش درت free؟ حيت اصلا créer ت واحد ال pointeur، OK، درت فيه des données خصني نخويه، donc ن supprimer، ما عندي ما ندير به. و retourner la tête، donc راه ما voilà، donc ال fonction ما خداماش حيت la taille invalide. Alors ici bien sûr هادي راه ما محقاش لان la position صحيحه، ثلاثة ثلاثة كاينه، نقدروا نخدموا عليها. Alors كيما شفنا في l'explication ديال l'algorithme اللي غادي نتبعو، شفنا le cas traitement ديال le cas ديال tête خاوية وال position invalide. Donc ندوزو دابا le cas الثالث اللي كنا شفنا في l'explication. شنو هو؟ الا بغينا ن insérer وها au début، يعني الا كانت ال position هو واحد au début، الترجمة ديالو في هذا le cas ال position اختار l'utilisateur هي واحد. Bien sûr غنديرو واحد ال traitement اخر حيت ما يمكنش لينا نديروها au milieu، OK. داك milieu بوحدو ال traitement ديالو، position واحد donc ال traitement ديالو بوحدو. هادشي علاش درنا هاد les cas séparé ناهم. Donc الا كانت ال position واحد غندير هاد les instructions. L'instruction الاولى un nouveau nœud suivant، nouveau nœud suivant. هاد nouveau nœud suivant ديالو يعني هذا شنو هو؟ شنو غادي نعطيه؟ نعطيه tout simplement هاد la valeur اللي هي automatiquement هادي، اللي هي automatiquement غادي ت relier مع هذا. OK، ونمشيو لل tête، نعطوها nouveau nœud. Tête نعطوها nouveau nœud، يعني ال tête غادي تولي تاخد هاد la valeur، يعني ال tête غادي تولي كت pointer على هاد l'élément هذا. وهو انا درت la liste، OK، غادي ن retourner la tête. Voilà، donc هذا هو ال traitement ديال le cas الاول او le cas الثالث اللي هو ال position au début هي واحد. Voilà، donc نديرو vérification، هادي ما محقاش. OK، alors دابا من بعد ما درنا le traitement ديال le cas où la liste خاويه، le cas où la position ماشي valide، le cas ان l'utilisateur ما دخلش la position واحد، donc بقى ليا les positions اللي بقاو، bien sûr les positions valides اللي ماشي هما اللي ما كايناش بيناتهم la position الاولى في la liste simplement chaînée. Alors كيفاش غن traiter هاد le cas؟ غن traiter ه بالطريقة التاليه. اول حاجة اشنو خصني نعرف؟ خصني نعرف ديك la position exacte في la liste simplement chaînée. كيفاش غنعرفها؟ غنستعملو واحد ال pointeur سميتو courant. هاد pointeur courant في الاول كي pointer على اشنو؟ كت pointer عليه la tête اللي هو هاد la case هادي، اول case. وغادي نمشي حتى لاش؟ كيما شفنا في الشرح، غادي نمشيو حتى le nœud précédent على اللي كنقلبوا عليه. OK، باش تفهموا اكثر، في هاد الحالة ال position هي ثلاثة ياك؟ Donc هادي position واحد، جوج، ثلاثة. يعني اش؟ يعني خصني نمشي حتى كنوصل لهاد la case هادي، حتى كيولي هاد ال pointeur كي pointer على هاد la case ونحبس. OK، ما خصنيش نمشي لهاد la case. علاش؟ لان هذا بالضبط، هاد le nœud précédent على la بلاصة علاش غادي ن pointer، غنرجعو كي pointer على داك ال élément اللي عندي هنا اللي هو هذا. OK، خص هذا ي pointer على هذا، حيت هنا غادي نديرو donc الشيء اللي مطلوب منا. هذا ال élément ال position الاولى، هذا ال position الثانيه، وهذا هو ال position الثالثه. ومن بعد غادي نشدو هاد la case بالضبط وغادي نردوها كت pointer على هاد l'élément هذا. OK، هادشي اللي غادي يكون عندنا في هاد la suite ديال les instructions اللي غتشوفوا دابا. Alors كيفاش غادي نوصل ديك la position؟ نقدروا نستعملوا هنا for. علاش؟ حيت for هنا عندنا العدد ديال les itérations ولا les répétitions اللي هو غادي نستنتجوه انطلاقا من pos. وكيفاش غادي نخدموها؟ غادي نمشيو من i حتى ال pos اصغر، i حتى الاصغر مقطعا من ال pos ناقص واحد. هنا غادي تفهموا من بعد علاش درت pos exactement ناقص واحد ودرت اصغر قطعا، غادي تفهموا علاش. Voilà، donc هنا درت i، donc في الاول غادي يبدا من واحد. Donc هادو هما les instructions. Alors هاد les instructions غنعاود نرجع لهم من بعد باش تفهموهم مزيان. Donc نبداو دابا من هنا، هنا فين حبسنا. Donc غادي نجيو اول حاجه، i كتساوي شحال؟ كتساوي واحد. واش واحد اصغر قطعه من شحال؟ Pos اللي هي ثلاثة ناقص واحد يعني جوج. واش واحد اصغر قطعه من جوج؟ Oui، donc هادشي صحيح. Donc غنجي هنا، شنو غندير؟ غادي نمشي لل courant هذا، هاد la valeur، وشنو غادي نعطيها؟ غادي نعطيها courant suivant، يعني غادي نعطيها هاد la valeur هادي، OK، اللي هي هادي، باش هذا يولي كي pointer على هنا بهذا الشكل هكا، بحال هكا. دابا مزيان. دابا شنو غندير؟ غادي نرجع هنا. دابا ما يمكنش لي نزيد لقدام، ما غاديش نزيد لقدام، ما بغيتش نوصل هنا، بغيت انا نوصل هنا صافي نحبس. الا كنتو درتو ال position 4 يعني عندك غادي يجي حتى لهنا. OK، حنا ال position 3 نحبسو هنا. هادشي علاش درنا pos ناقص واحد، ما درناش اصغر قطع من pos. OK، حيت فاش كدير courant suivant، OK، هذاك راه كيدخل من هنا، كيمشي لهنا، كيوصل لهنا. OK، داكشي اللي درنا هنا. OK، وصلنا لهاد ال position مزيان. دابا غادي نحبسو هنا، donc هذا غادي يكون faux، ما غادي نديرو والو. وغنجيو هنا، شوفوا دابا شنو غادي نديرو. غادي نمشيو nouveau nœud suivant، هاد suivant يعني هاد la valeur هادي. OK، اشنو غادي نعطوها؟ غادي نعطوها courant suivant. شكون هو courant suivant؟ Attention، هذا هو courant، attention، وهذا هو courant suivant بحال nouveau nœud suivant. OK، alors nouveau nœud suivant غنعطوها courant suivant، يعني هاد la valeur تولي عندي هنايا بهاد الشكل هكا. OK، شوفوا مزيان، بهاد الشكل هكا. Donc الا ولات عندي هاد la valeur هي هاد la valeur اللي هنا، اشنو هي هاد la valeur هنا؟ Puisque هذا pointeur، يعني ان هاد la case كت pointer على هاد l'espace هذا اللي هو 2128. فهمتوا دابا؟ Donc بالتالي شنو درت؟ Donc هادي ولات كت pointer على هادي. دابا غادي نرجعوا لهادي، OK، لهاد البلاصة هادي، وغادي نبدلوها باش تولي ت pointer على هاد la case هادي. كيفاش غنديروا لهاد القضيه؟ سهله، غنديروا courant suivant وغادي نعطيوه nouveau nœud بهاد الشكل هكا. Donc courant suivant يعني هاد la valeur تبدل. شوفوا مزيان، درت nouveau nœud يعني درت هاد la valeur ماشي هادي، attention، هادي nouveau nœud suivant. Donc automatiquement هاد 2048 هي هادي غتولي عندي هنا بلاصة هادي بهاد الشكل هكا. Voilà، شفتو دابا شنو طرا؟ Élément، donc la tête، élément الاول، élément الثاني، élément الثالث. و voilà l'élément الرابع بحال هكا. دابا فاش غنمشي لل retourne tête، شنو ت retourner عليا؟ tout simplement غادي ت retourner عليا les éléments ديالي بهذا الشكل. donc 99 درتها في la position رقم 3. voilà هادشي اللي كاين. voilà باش نفهمو اكثر ناخذ واحد le cas اخر. OK، هنا نفترض اننا بغيت نديرها في ال position 4، donc 4 يعني اخر بلاصه. غنشوف شنو غيطرا. bien sûr logiquement ما يمكنش يطرا هذا ما غاديش يت exécuta على la tête عامره، هذا ما يمكنش يخدم هاد la condition. علاش؟ لان 4 داخله في الحساب. OK، donc خص يكون اكبر قطعا من 4، donc هادي ما داخلش، ما غاديش يت exécuta هاد ال code. pos كيساوي 1 لا، donc غادي نطيح هنا، غادي نمشي لهنا directement. alors هادي déjà كاينه هي هادي. OK، غنجي la boucle ديالي بحال هكا. donc واش i اللي هي 1 اصغر قطعا من pos؟ دابا ال pos ناقص 1 هي 3 في هذه الحاله. OK، واش 1 اصغر قطعا من 3؟ oui. donc غنجي هنا وغنجي لهاد ال courant وغادي نبدلو بحال هكا وغادي نرجع هنا. دابا عندي i كيولي كيساوي 2، واش 2 اصغر قطعا من 3؟ oui. donc غادي ندخل عاوتاني لهنا وغادي نجي ال courant وغادي نعطي هاد la valeur هادي. donc automatiquement غادي يولي كي pointe على اخر élément في la liste بحال هكا. وغادي نرجع هنا. واش في هاد الحاله i اللي كتساوي 3 اصغر قطعه من 3؟ لا. donc هذا غادي يولي كيساوي faux. وغادي نرجعوا لهنايا كما شفنا tout à l'heure، غادي نمشيو nouveau nœud. هذا يعني هاد la valeur اشنو غادي نعطوها؟ غادي نعطوها courant suivant. courant suivant يعني اشنو غادي نعطوها؟ غنعطوها tout simplement هاد la valeur suivant هي null. donc غتبقى حتى هي فيها null، ما تبدل حتى شي حاجه. OK، هادشي علاش ما درتش حتى شي lien هنا. OK، من بعد اللي كيهمنا دابا خصنا نرجعو هاد ال pointeur هذا اللي كاين هنا، هاد la case كت pointer على هاد la cellule هادي ولا هاد la case هادي. كيفاش غنديروها؟ غنديرو courant suivant يعني هاد la valeur غن affecter لها nouveau nœud، يعني affecter لها هادشي اللي كاين هنا. donc automatiquement غتولي هادي كت pointer على هادي، شفتوها؟ donc هذا l'élément الاول، الثاني، الثالث، هذا هو الرابع. مزيان، voilà بحال الشكل. الا درتو 5 donc غطيحو normalement هنا، ماشي يخدم الكود. درتو 1 غطيحو هنا، كانت la liste خاوية غطيحو هنا. donc كيما شفتو le code ديالي il est complet، كاع les cas درت لهم le traitement. voilà donc هنا bien sûr هذا هو le résultat ديالي. الا كان donc درتو ال position الاخيرة في هذه الحالة درتو 4. ناخذ شي position اخرى، مثلا في هذه الحالة شنو درت؟ position 1. دابا الا كان début ديال la liste، début ديال la liste ال traitement ديالو بوحدو، حيت هاد le code ما يمكنش يخدم لك في ال début ديال la liste. OK، voilà ال début ديال la liste هو هذا. donc كيفاش، donc اشنو غادي يطرا دابا؟ bien sûr هاد le code هو اللي غادي exécuta الاول. OK، ما غاديش يت ignora دابا. donc هذا صحيح. غنجي هنا nouveau nœud suivant ديالو، nouveau nœud suivant ديالو يعني هاد ال valeur شنو غنعطيها؟ غنعطيها tout simplement داكشي كاين عندي في la tête اللي هي هاد la valeur، وبالتالي هذا كيولي كي pointer بهاد الشكل هكا بحال هكا. donc هاد la valeur غتولي هي هادي. مزيان، غنمشيو لل tête. bien sûr ال tête ما خاصهاش ت pointer على هاد l'élément، خاصها تولي كت pointer على هاد l'élément. donc شنو غادي affecter لل tête؟ tout simplement affecter لها nouveau nœud، voilà بحال هكا، وغتولي ال tête كت pointer bien sûr على اول élément عندي في la liste اللي هو داك ال nouveau nœud اللي دخلت. ومن بعد شنو غندير؟ غادي ن retourner هاد ال tête بحال هكا. et voilà، ها انا درت l'ajout في ال début ديال la liste. voilà هذا هو الكود اللي كنا شفنا اصلا في ال fonction ديال ajouter au début. دابا cas اخر، كانت عندي la tête خاوية، شنو غادي يطرا؟ la tête ما فيها حتى شي حاجة. alors هنا عندي واحد la petite erreur، لان هادي normalement ولا كانت tête خاوية ما غاديش يكون. OK، donc اشنو غادي يطرا؟ donc هذا غادي يكون صحيح، وبالتالي غندخل هنا. donc déjà بلا ما نساو هذا، donc هذا ما كاينش. donc اشنو غادي يطرا؟ غادي ن retourner tout simplement nouveau nœud. nouveau nœud فاش غادي ن retourner؟ غادي ن retourner هاد la valeur. فاش غادي ن retourner هاد la valeur، هذيك هي اللي غات affecta لل tête هنا. OK، هاد ال tête غتولي فيها هذيك la valeur هادي، وبالتالي هذاك la tête غتولي كت pointer على هاد l'élément هذا بهاد الشكل هكا. voilà بحال هكا. alors نسيت هادي، ما حيدت هادي. OK، هادي راه ما كايناش حيت la liste اصلا خاوية. voilà donc كيما شفتوا دابا درت تقريبا كاع les cas possibles. donc الا درت شي position ما كايناش راه ما غاديش يخدم لكم le code. et voilà donc دابا نقدروا ندوزو l'exercice باش نفهموا اكثر هاد la fonction. تقدروا tester دابا في Code Blocks. donc غادي نرجع حتى l'exercice وغادي نكتبها باش ما نكثرش عليكم بزاف هاد la vidéo. donc l'exercice دائما اللي غادي نخدموا عليه هو l'exercice étudiant. هاد المرة l'utilisateur ما بغاش au début، ما بغاش la fin. بغا هو يختار la position ديالو. Alors غادي نكتبوا له واحد ال fonction باش ياجوتي داك l'étudiant اللي بغا في اي position عنده في la liste simplement chaînée. Donc هنا bien sûr خصنا نتاكدوا ان la fonction كتخدم الا غادي نانسيري au début، الا غادي نانسيري à la fin، الا غادي نانسيري في شي position ما كايناش. OK، خصها تخدم في كاع les cas. و bien sûr la fonction خصنا نتيستيوها في ال programme main. انا نعطيكم un exemple. Donc هنا عندنا la liste ديالنا فيها ثلاثة ديال les étudiants. نفترض زدنا واحد l'étudiant اخر اللي هو ساره، نفترض بغينا نديروها في هذه البلاصة هذه la position 2. Donc اشنو خصنا نديرو؟ Tout simplement هادي كتولي كتبوانتي على نينا، OK، وهاد اليما خصها تولي كتبوانتي على ساره، وكتولي عندي la liste بهاد الشكل هكا. Voilà، donc هادشي اللي غادي نديرو دابا bien sûr avec l'aide ديال Code Blocks. Alors الا تبعتو معايا من الاول ديال هاد les vidéos ديال les listes simplement chaînées غادي تكونوا فهمتوا هاد les codes، كنا شفناهم plusieurs fois. Structure étudiant، donc فيها nom، âge، moyenne. كنا شفنا كيفاش نكري واحد nœud. Donc OK، هادي ما بقيناش كنخدمو بها، نقدروا نحيدوها دابا، OK، ولا نقدروا تخليوها اللي بغيتو. Donc نخليوها هنا في الكود، ولا بقيناش كنخدمو بها حيت ولينا كنخدمو ب ajouter، هي اللي كتخدم لينا هاد القضية هادي. Donc هنا recherche كنا درناها حتى هي، كنا درنا ajouter au début وكنا درنا ajouter à la fin في الفيديو اللي داز. وكذلك في هذا الفيديو غادي نحتاجو مزيان هاد la taille. Donc هاد la taille كنا شفنا كيفاش نحسبوها. Donc كديروا واحد ال compteur كيبدا على la tête، OK، وكيبقى غادي حتى la fin، كنرجعو la taille باش كنعرفوها après. Donc دابا هنا غادي نتيستيو la fonction ديالنا. Donc غادي نمشي étape par étape. Donc نقدر ندير واحد copier coller باش نربح شوية الوقت. Alors la fonction donc هي هادي. Alors هنا ajouter au milieu. Alors غادي نحتاج هاد corps غنحتاجو من بعد، ولكن نقدر نحيدو هنا حيت يقدر يتيح عليا داك le cas ديال donc نخرج في الاول ولا au début، OK، وما نخدمش ب corps. Voilà، donc هادي اول حاجه، nouveau étudiant. Alors غنحيد هادي. Donc initialiser le champ، OK، ب le nom، l'âge و ال moyenne اللي كاينين هنا. و bien sûr هنا ما نساوش واحد الحاجة مهمة اللي هي int position اللي باغي l'utilisateur. Voilà، donc هذا هو، هادي هي la définition ديال la fonction، فيها la tête، فيها ال position وفيها les champs اللي باغي l'utilisateur يبدل اولا ماشي يبدل، في هذه الحالة ajouter. Alors voilà، donc هادي هو ال création ولا l'allocation mémoire و l'initialisation ديال ال champ ديال étudiant. مزيان. دابا الا كانت la tête خاويه، شنو غندير انا؟ غادي نرجع bien sûr nouveau nœud، OK، كنا شفناه في الشرح. دابا نتريتيو le cas الثاني الا كانت la position ماشي valide، ولكن قبل ما نتريتيو le cas ديال position non valide، donc غادي نحسبوا la taille بعدا ديال la liste. Donc هنا غادي نعيطوا على la fonction اللي كنا شفناها في واحد من les vidéos اللي دازو، اللي هي taille liste. Voilà، وغادي نعطوها tout simplement، نعطوها غير la tête وغتعطينا هي شحال éléments عندي تما. مزيان. هاد corps هاد البلاصة غادي نخليها حتى من بعد. Donc alors اشنو غندير هنا؟ If donc عندي ال position ياك قل strictement من واحد، اولا غندير deux barres horizontales، la position كبر من la taille اللي حسبت plus 1. Donc اشنو خصني ندير في هاد le cas؟ خصني نكتب انا ال position ماشي هي هاديك. Donc غندير واحد printf. Alors الا لاحظتوا مزيان انا كنتبع غير داك الكود اللي شفنا نيت في الشرح. غير شنو بدلنا؟ انا بدلنا غير les champs، les champs هما اللي كيتبدلوا صافي. يعني ان هاد الكود غتخدم به اي exercice فيه ajouter au début ولا ajouter au milieu ديال واحد la liste simplement chaînée، خدام الكود 100%. Alors free هنا نخوي هادي اللي كريت دابا ما عندي ما ندير بها. Donc هادي optionnelle، مني مزيان تزيدوها تحيدوها من ال mémoire، OK، حيت درناها donc ما نقدروش نزيدوها لان ديك ال position دخل l'utilisateur ماشي هي هذيك. OK، voilà. Alors من بعد شنو غندير؟ غندير retourne tête. هنايا مازال ما كملت هاد القضيه، retourne tête. مزيان. دابا الا كنا la tête خاوية نرجع لك ال nœud نيت، sinon ال position ماشي هي هذيك ونرجع نيت لل tête. Donc la liste غتبقى كيما هي حيت خصني ندير retourne، OK، حيت كل مرة كنخرج في هاد if باش ما ندير القضية ديال if else if else ونتلف، كندير غير واحد المرة if وكندير retourne باش نخرج directement من la fonction الا كان ال condition محقق، حيت عندي هاد الامكانية هادي. Donc هنا غادي ندوزو le cas suivant. Donc هذا le cas الثاني، donc le cas الثالث. Donc الا كانت ال position هي واحد، donc اشنو غادي يطرا؟ Donc كانت la position اللي دخل l'utilisateur هي واحد، donc اشنو درنا في الشرح؟ اول حاجة هي ال nouveau nœud غادي يولي كيبوانتي على اش ولا suivant ديالو غادي يولي كيبوانتي على la tête. Voilà، و tête غادي نبدل la valeur ديالها، donc داكشي اللي كان اصلا فيها غادي تولي كتبوانتي على nouveau nœud. Donc كيما شفنا exactement في الشرح، وغادي نريتورني اش la tête. بحال هكا. مزيان. من بعد غندوزو l'étape suivante اللي هي ديال هاد courant. OK، هاد courant، attention، مازال ما درتي la déclaration ديالو، خصني نديكلاري، غندير étudiant في هاد المره. OK، هذا c'est un pointeur، donc هنا غنديرو étoile. مزيان. donc غادي نمشيو هنا ماشي ب while bien sûr، غادي نمشيو ب for، حيت كنعرف العدد ديال، تقدروا تخدموها ب while. donc الا خدمتوها ب while كتبوا لي donc في les commentaires كيفاش درتو. donc غادي نمشيو من ال position الاولى حتى ال i اصغر قطعا من اش؟ قطعا من ال position ناقص واحد، بحال هكا كيما شفنا في الشرح، i plus plus، ما زدنا والو. OK، alors غادي نمشي كل مرة courant نعطي courant suivant. مزيان. فاش كنمشي للاخير، فاش كان هذا نتريتي هاد le cas اللي كنا شنو. alors courant suivant، alors حنا ماشي courant suivant، غادي نخلوها حتى من بعد. donc هنا اشنو غنديرو؟ غادي nouveau nœud، OK، suivant ديالو. OK، شنو غادي نحتو؟ غادي نحتو courant بحال هكا، وغندخلو suivant ديالو بحال هكا، و courant suivant نعطيو nouveau étudiant. OK، donc هادي déjà مكتوبه، وغادي retourner la tête. وها انا تريتيت كاع دوك les cas اللي عندي. alors كتبقى la fonction ajouter au milieu هي الصعيبه parmi les fonctions d'ajout، ولكن تبعتو هاد logique غادي يكون ساهل. OK، غير حاولوا تفهموا، راه هادشي راه ساهل. Donc الا تبعتو les illustrations غادي يجيكم هادشي ساهل. C'est bon. دابا on suppose donc عندي واحد la liste، غادي ندير غير ajouter à la fin. OK، نفترض انه هي هادي la liste، donc غادي نديرها en commentaire. Donc la liste au départ هي هادي، فيها ساره، علي و donc ساره، اليما و علي. Donc غن exécuter. Alors ساره، علي، اليما و علي. مزيان. دابا غادي نبقى نتيستي في la fonction اش؟ في la fonction ajouter au milieu. OK، نبقى نتيستي فيها، ندير l'affichage avant وندير l'affichage après باش نبان لينا هادشي مزيان. Donc هنا دابا درت ال milieu، دخلت les données، ولكن خصني ندخل ال position دابا مورا ال. نفترض انني درتها في ال position، نديرو نبداو ب zéro، خص zéro يعطيني erreur. Étudiant حتى هي. OK، افيشا، ولكن ما المهم ما ال fonction ما خدمتش هنا. C'est bon، هادي مزيانه. Donc ديك la condition تيكزيكوتات. ندير انني درت 10، la même chose، position invalide. نفترض درت، نديرو خمسة. خمسة ما يمكنش حيت كاين ثلاثة، أربعة. إلا درت أربعة خصو يأكسبتيها. حتى هي ما أكسبتهاش. دابا إلا درت أربعة، attention، درت أربعة خصو يحطها لي هي الأخيرة لينا. Voilà، هاي حطها هي الأخيرة. إلا درت واحد خصو يديرها هي الأولى. Exécuter. Voilà، دارها هي الأولى. مزيان. غنشوفو دابا position deux، نشوف خص تكون لينا هي الثانية. Voilà، لينا هي الثانية. نتيستي بثلاثة. Voilà. Alors خدمو كاع les cas. Voilà، دابا غادي نتيستي الا كانت la liste خاوية ودرت ajouter au milieu، درت واحد هنا. Voilà، غادي تخدم. Voilà، هو يخدمو كاع les cas تقريبا خدمو عندي. Et voilà، donc كان هذا هو le code اللي كيخلينا اننا ناجوتي واحد l'élément au milieu ديال واحد liste simplement chaînée. الا عندكم شي كود اخر كيتريتي كاع les cas تقدروا تحطوه في les commentaires ديال هاد la vidéo. شكرا للمتابعة ديالكم، ما تنساوش ديروا like la vidéo، تبارطاجيو مع اصحابكم، و bien sûr الا بغيتو تخلو commentaire لهاد la vidéo باش تشجعوني ندير d'autres vidéos على les listes simplement chaînées، doublement chaînées، les piles، les files، les arbres، les graphes، ainsi de suite.